سلام، مرحبا بكم معايا في قناة تعلم اللغة الإيطالية بالدارجة المغربية. اليوم غادي نديرو درس 16، في المحطة، alla stazione. في هذا الدرس غادي نوريكم أهم الجمل اللي كيتستعملوا منين تبغيو تسولو شي واحد في المحطة، وفي آخر الفيديو غادي ندير لكم واحد المحادثة بين جوج أشخاص. Mi scusi, dov'è la stazione؟ اسمح لي، فين جات المحطة؟ È lì, vicino al bar. راه تما قدام القهوة. Dove va questo autobus؟ هاد الطوبيس فين غادي؟ Questo autobus va a Roma. واش هاد الطوبيس كيمشي روما؟ Sì, va a Roma. اه، كيمشي لروما. A che ora parte l'autobus؟ معاياش كيمشي هاد الطوبيس؟ L'autobus parte alle 10. الطوبيس غادي يمشي مع 10. A che ora arriva il treno؟ فوقاش غادي يوصل هاد التران؟ Arriva tra 5 minuti. غادي يوصل من بعد 5 دقائق. Quanto costa il biglietto؟ شحال كيدير التيكي؟ Costa 20 euro. كيدير 20 أورو. Mi scusi, dov'è la stazione? È lì, vicino al bar. A che ora parte il treno per Roma? Parte alle 10:30. Quanto costa il biglietto? Costa 20 euro. Grazie mille. Prego. Buona giornata. هنا كنكونوا سالينا الدرس ديالنا. كنتمنى تكونوا استفدتوا. نتلاقاو في الدرس الجاي ان شاء الله. ما تنساوش ديروا ليا abonner. باي باي.